القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. قل ادعوا الله قل ادعوا الله قل ادعوا الله قل
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم मुबारक हो शगे हर दो सरा तशरीफ ले आए मुबारक हो मुहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़